بتفكوني احسن ما انكم من دون حرف الهاء، لا تخلوني استخدم حركات النينجا والخرا. طب اصبر والله جدي يتيم وابوي ايجار وبيتنا ميت واخوي صار له يومين معه امساك ما بيعرف يشخ. ولك قلت لك كل خرا. خرا عليك وعلى اخوك، نحن جايين عشان راتبنا. إيه لا تضربوا بهي الطريقة ما بتحمل. ولك يا زلمة تعال جرب. ما بتحمل اشوف حدا بينضرب قدامي، انا حساس لهيك مشاهد والله ما بتحمل. ولك شو نسيت هذا الخرا ما بده يعطينا راتبنا؟ يا بني ادم قول له ايش متطلباتك اول ما تضربه. اسف. ايش متطلباتك ولك؟ يا حمار متطلباتك انت مو هو، خلص انسى. محتاجين زيادة مع الراتب كمان. قلت لي بدك زيادة. ابعد بطريقك المتحرش عني. لا تخاف هو بطريق ممكن يعمل. ولك شو قاعد بتعمل؟ انا هيك علمتك؟ لا ما بيصير هيك تعمل مع ضيوفنا. ضيوف من انت جاي عندنا على فكرة؟ انت قلت لي البيت بيتك. وشو بيعرفني انك قليل ذوق؟ بعدين مين قال لك تنام؟ البيت بيتي يا معلم. مين فيكم جوعان؟ ايه والله انا جوعان كتير اليوم. وانا كمان جوعان. انت جوعان؟ كتير والله. يعني انت جوعان؟ كتير جوعان. ايه لطيزي خليك جوعان.